دونك هنا في هذا ليكزومبل هذا غنحاولوا نشوفوا كيفاش نستعملوا ليست. غندير public static علاش؟ لان نعيط لهم لا فون بروغرام برينسيبال ديالنا public static void غنسميه example ولا نسميه example list ديال اش؟ list ديال لي زوبجي، حيت لا كلاس ليست اللي عندنا في السي شارب ممكن نخدموها هي كلاس تومبليت، ممكن نديروها شي ليست ديال لي تيب بريم هي بريليمينير ولا ليست ديال لي زوبجي. دونك غنمشي نكري دابا ليست. ديجا حنا عندنا واحد لا كلاس دات ديجا هي مصوبه، دات عندها جور الموا و لاني. دونك غنمشي دابا البروغرام وهنا غنقول له ليست ديال اش؟ ديال لي دات. نقول له ليست ديال لي دات ليست ايغال نيو ليست، وهنا ديال لي دات و fermer le parenthèse. Donc la liste راها تكريات بيان سور، ممكنليش نعمر الليست بلا ما نكريها قبل. لا ليست دابا راه كريي، غنكريي دي دات، غنقول له دات دي ايغال نيو دات. دونك هادي كرينا دات باستعمال كونستركتور باغ ديفو. غنكريو دات وحده اخرى باستعمال نقدر نكريهم بالطريقه اللي بغيت. هنايا نتيستيو لي 3 كونستركتور على فوا. دات عندها 3 ديال لي كونستركتور، واحد باغ ديفو، واحد افيك بارامتر، واحد لا كونستركتور دو كونفرسيون. دونك هنا نديرو دات وغنديرو له انت نعطيو الجور ديالو 2 فيرغول موا فيرغول لاني. اي عاوتاني نكريو لوطخ دات دي 2 ايغال نيو دات ونعطيوها بارامتر ديالها 3 سلاش 3 سلاش ها هي. دونك حنا كرينا دابا لي 3 دات ديالنا. غنحاولوا لا ليست ديالنا ناجوتيو لها هاد لي زوبجي ليست بوان اد شكون دي ابخي ليست بوان اد دي 1 ليست بوان اد دي 2 liste point add d, liste point add d1, liste point add d2. Et après, شنو غنديرو؟ غنديرو اون بوكل باش نعرفو لي زيليمون ديالنا. غنديرو فور ايش عاوتاني غنقولو فور ايش دابا شاك اليمون دو تيب دات. دونك هنا خصني ندير تيب ديال شاك اليمون ديال لا ليست اللي غنباركوري. دات نسميها دات ان، يعني دابا ليليمون شنو سميتو؟ دابا ليليمون سميتو دات، يعني لا دات هادي غتكون المره الاولى هي لا دات الاولى، المره الثانيه هي لا دات الثانيه اي ليست. دونك هنا غنمشي نديرو لافيشاج ديال لا دات ديالنا. خصني نخدم وراي كونسول بوان رايت لاين. شنو غنافيشيو؟ غنقولو date égale concaténé avec date point toString. هادي هي toString اللي عندنا في لا كلاس دات، كتافيشي لا دات هكا جور سلاش موا سلاش اني. دونك نديرو تيست بعد لهاد المرحله هادي. غناخد لونطيت السميه د لا ميثود ونرد كومونتير في المين. هادشي حسن ما نبقى اشاك فوا نكريو دي بروجي اكزومبل ليست اوبجيكتس ونكزيكوتو. دونك هو عطاني لي 3 دات، الاولى باستعمال كونستركتور باغ ديفو، الثانيه كونستركتور افيك بارامتر، الثالثه باستعمال كونستركتور دو كونفرسيون. دونك غنديرو دابا لا بغينا نباركورو لا دات بشمن طريقه؟ بالطريقه الثانيه فور. هذا هو الباركور الاول. دونك ما فيها باس نديرو سورت دو سيباراسيون ما بيناتهم. كونسول بوان رايت لاين ونعطيه هنايا تيست 2 اي باش نسيباري. غنديرو دابا فور نفس الحاجه فور كلاسيك، خصني نكون عارف العدد ديال لي زيليمون. غنبدا اول اليمون راه في لا بوزيسيون نيميرو 0 اي انفيريور ا ليست بوان كونت اي بلس بلس. اي على فان شنو غنديرو على فان؟ على فان نريكوبيريو لا دات ديالنا اللي هو غنقولو باغ اكزومبل دات ام ايغال ليست 2 اي. ليست 2 اي راه هي لا دات الاولى.
ليست دو اي هي لا دات الاولى. دونك عاوتاني اي كتكون كتساوي زيرو، ليست دو اي هي لا دات الاولى، عشان المره الجايه في ليتيراسيون الجايه اي غتكون واحد، ليست دو واحد هو ليليمون الثاني. دونك دابا بقى لنا غير لافيشيو ديك لا دات كونسول بوان رايت لاين، نقولوا له دات ايغال كونكاتيني افيك ال ام اللي هي لا دات بوان تو سترينغ، اي نفيرميو شي ديالو. غنديرو شي تيست نشوفو شنو يعطينا. دونك ها هو لافيشاج بالطريقه الثانيه عطاهم لي صحاح. اي ابخي غندوزو نسوبريميو شي اليمون. دونك ديما ليست باش نسوبريميو منها شي اليمون راه عندها ريموف ات، وهنا نعطيوها هنا نعطيوها لانديس ديال ليليمون اللي نسوبريمي، ونجربو دو سافو دير دو راه هو ليليمون التالي اللي عندي في لا ليست، حيت عندي 3 زيليمون. اول اليمون راه هو لا بوزيسيون 0. ابخي ندير كونسول، ندير بعدا كونسول باش ندير سيباراسيون، كونسول بوان رايت لاين نقولو تيست سوبريسيون، c'est le test supprimé, et point virgule à la fin, نديرو for ou la for each date in list. خصو دابا يعطونا 2 زيليمون لان واحد ليليمون سوبريميناه. شنو غنديرو في هاد البلاصه هادي؟ console point right line et نقولو له date égale concaténé avec date point to string، et نشدو هاد العجب ديالنا نيكزيكوت. دونك هنا عطاني جوج ديال لي دات، سوبريما اخر دات اللي هي 3/3/1990 حيت هاديك هي اللي كاينه في لا بوزيسيون 2.